بطاطا سوفليه. بنقشر البطاطا، بنقطعها وبنحطها تنسلق على النار. شوية زيت زيتون. بنبدأ أول شي البصل نقلبه ليتحمر شوي، بنضيف الفلفل تقليبتين لياخد طراوة، لا تحرقوا البصل مثلي. وبعدين البندورة تتحرك معهم كم لفة. بتنزل اللحمة وبنقلبها شوي ليتغير لونها، بنضيف البهارات، وهاي اللحظة اللي بتبدأ الريحة تحكي لحالها. بتلاقوا المكونات تحت بال caption. معجون طماطم ومنقلب، بنحط شوية ملح، بنضيف شوية مي، بنغطي الطنجرة 5 دقايق ليعشقوا بعض. نرجع على البطاطا نهرسها مع الزبدة والحليب، بنضيف ملح وبهارات ونكمل الهرس لتصير ناعمة وطرية. نحط نص الكمية بصينية مدهونة زيت ونفردها منيح. شوية موزاريلا على الوجه، بعدين اللحمة ونوزعها بشكل مرتب. كمان شوية جبنة، نرجع باقي البطاطا ونغطي كل شي. آخر طبقة جبنة بتغطي الوجه كامل. وعلى فرن محمى مسبقا بنحطها 10 دقايق وبنخليها تتحمر. وهيك طبختنا صارت جاهزة، طبخها ولا تطلبها.